السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله في هذا الفيديو غنديرو لي غولاسيون دو باز اللي هما العلاقات الأساسية اللي خصكم ديروهم في الدماغ ديالكم وخصكم تحفظوهم، حيتاش هما اللي غادي تحتاجوا إلا بغيتو تحلوا شي تمرين، خصوصا دابا عندكم الجهوي. دونك ضروري هاد العلاقات خصكم ديروهم في الدماغ ديالكم باش تجاوبوا على الأسئلة اللي عندهم علاقة بهاد العلاقات اللي غنديرو دابا. هاد العلاقات راه هما جميع العلاقات اللي كاينين في الدروس ديال الدورة الثانية. دونك هما اللي غادي تحتاجوهم في الجهوي. وما تنساوش دائما تابوناو في لاشين ديالي وتبارطاجيو الفيديوهات ديال هاد لاشين ديالي اللي هي بروفيسور بين مع لي زامي ديالكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. دونك على بركة الله نبداو اول درس اللي شفنا في الدوره الثانيه اللي هو لا فيتاس موين. بالنسبه لهاد لا فيتاس موين العلاقه ديالها هي هادي: في ام كتساوي دي على تي. بالنسبه للفي ام هي لا فيتاس موين، دي هي لا ديستانس، و تي هي لو طون. بالنسبه لهاد العلاقه خصكم تعرفوا تخرجوا جوج علاقات اخرين اللي هي العلاقه كيفاش غنحسب لو طون اللي هي هادي تي كتساوي دي على في ام، وبالنسبه كيفاش غنحسب لا ديستانس اللي هي هادي دي كتساوي تي نضرب في ام. يعني هاد العلاقات خصني ضروري نعرفهم في لا فيتاس موين. دونك في ام هي لا فيتاس مويان، السرعه المتوسطه بالمتر على السكوند. دي هي لا ديستانس باركوري، هي المسافه المقطوعه بالمتر. تي هي لا دوغي دي باركور، يعني الوقت اللي استهلكت باش نقطع هذه المسافه بالسكوند. دونك في هذا الدرس نفس الدرس اللي هو لا فيتاس مويان شفنا لا ديستانس داغي، مسافه التوقف. دونك العلاقه ديالها هي دي ا، هي لا ديستانس داغي كتساوي دي ار اللي هي لا ديستانس دو رياكسيون زائد دي اف اللي هي لا ديستانس دو فريناج. دي ار هي مسافة رد الفعل، دي اف هي مسافة الفرملة. دونك دائما من هذه العلاقة خصني نخرج جوج علاقات اخرين اللي هي العلاقة الأولانية هي دي ار. كيفاش نحسب لا ديستانس دو رياكسيون؟ كتساوي دي ا ناقص دي اف، وإلا بغينا نحسب دي اف اللي هي مسافة الفرملة اللي هي ديستانس دو فريناج كتساوي دي ا ناقص دي ار. وعندي واحد العلاقة أخرى شفناها في هاد الدرس ديال لا فيتاس موين اللي هي دي ار كتساوي في ام فوا تي ار. هادي كنحتاجها خصوصا ملي كنبغي نحسب تي ار، هما في الاغلبيه ديال التمارين كيعطيوني هاد تي ار. دونك دي ا هي لا ديستانس داغي، مسافه التوقف. دي ار هي لا ديستانس دو رياكسيون، مسافه رد الفعل. دي اف هي لا ديستانس دو فريناج، يعني مسافه الفرمله. تي ار هي طون دو رياكسيون، يعني ديك الوقت فاش كندير رد الفعل. دونك هاد المسافات كاملين راه الوحده ديالهم راه باينه هي المتر. بالنسبه للدرس الاخر اللي هو لو بوا اي لا ماس، الوزن والكتله. دونك هنا العلاقه ديالها هي بي كتساوي ام فوا جي. بي هي لو بوا، ام هي الكتله اللي هي لا ماس، جي هي لانتوسيتي دو بوزونتور. دونك من هذه العلاقه خصني نعرف نخرج العلاقه الاولانيه اللي هي ام كتساوي بي على جي، يعني كيفاش غنحسب الكتله لا ماس ديالي، وكيفاش غنحسب لانتوسيتي دو بوزونتور اللي هي جي كتساوي بي على ام. دونك بي هي لانتوسيتي دو بوا دو لوبجي اون نيوتن، هي وزن الجسم، الوحده ديالها هي نيوتن. ام لا ماس دو لوبجي اون كيلوغرام، هي الكتله الوحده ديالها كيلوغرام. بالنسبه للجي لاتوسيتي دو بيزونتور شدة مجال الثقل اللي هي بنيوتن على الكيلوغرام. بالنسبه للوضوم يعني قانون اوم، العلاقه اللي شفنا في قانون اوم هي يو كتساوي ار فوا اي. هذه هي علاقه ديال الوضوم، يعني يو هي لا طونسيون الكتريك، ار هي لا ريزيستانس الكتريك، بالنسبه ل اي هي لانتوسيتي دو كورون الكتريك. دونك من هذه العلاقه خصني نعرف عاوتاني كيفاش غادي نخرج ار اللي هي كتساوي يو على اي، وكيفاش غادي نخرج اي اللي كتساوي يو على ار. دونك يو هي لا طونسيون الكتريك، التوتر الكهربائي بالفولت. ار هي لا ريزيستانس الكتريك بالمقاومه الكهربائيه بالاوم. و اي هي لانتوسيتي دي كورون الكتريك، شدة التيار الكهربائي بالامبير. دونك لا بويسونس الكتريك، الدرس الاخر اللي هو القدره الكهربائيه. هاد الدرس شفنا فيه العلاقه اللي هي بي كتساوي يو فوا اي. دونك بي هي لا بويسونس الكتريك، يو هي لا طونسيون الكتريك، اي هي لانتوسيتي دو كورون الكتريك. دونك خصني نعرف عاوتاني كيفاش غادي نخرج يو كتساوي لا بي على اي، وبالنسبه لاي كتساوي لا بي على يو. دونك هنا بي هي لا بويسونس الكتريك، يعني القدره الكهربائيه بالوات. هادو راه ديجا شفناهم قبيله. يو هي لا طونسيون الكتريك بالفولت، اي هي لا طونسيتي دي كورون الكتريك بالامبير.
دونك بالنسبة لا بويسونس إلكتريك شفنا واحد العلاقة أخرى اللي هي بي كتساوي إغ فوا إي كاري. بي هي لا بويسونس إلكتريك، إغ هي لا ريزيستونس إلكتريك، إي هي لانتونسيتي دو كورون إلكتريك. ولكن دابا علاش هنا هاد العلاقة فين كنستعملوها؟ كنستعملوها في بزاف ملي كيعطيونا لي زاباغاي دو شوفاج. هادوك لي زاباغاي هما اللي كتكون عندهم واحد المقاومة، دونك هنا فين كنستعملو هاد العلاقة. دونك من هاد العلاقة خصني نعرف عاوتاني كيفاش غادي نخرج إغ اللي كتساوي بي على إي كاري، وبالنسبة لإي كتساوي جذر بي مقسوم على إغ. خصكم هاد الجذر راه شاد لينا بي شاد لينا إغ، يعني بجوجهم، ما ديروش الجذر غير بوحدها البي ولا كديرو غير الإغ، لا راه بجوجهم داخلين في الجذر. دونك علاش درنا هنا الجذر؟ حيت عندنا هنا إي أس 2. باش نحيدو هاد أس 2 ضروري خصنا نرفعو الجذر. وشفنا واحد العلاقة اللي هي بي توتال، يعني القدرة الكاملة اللي كتكون في الدار. مثلا هنا عندنا بي واحد زائد بي جوج حتى لبي ان، يعني الا عندي بزاف ديال الاجهزه وكل جهاز كيستهلك واحد لا بويسونس الكتريك. يعني ديك لا بويسونس الكتريك اللي كتكون عنده، ديك لا بويسونس كنجمع لي لا بويسونس ديال الاجهزه كاملين هما اللي كيعطيوني بي توتال. ديجا شفنا هادشي في الدرس. دونك بي هي لا بويسونس الكتريك بالوات، ار هي لا ريزيستونس الكتريك بالاوم، اي هي لانتونسيتي دو كورون الكتريك بالامبير، بي توتال هي لا بويسونس